شنو كنقصدو المقصود بلي كومبينيزون؟ خصنا نفرق بين كومبينيزون وبين ارونجمون. ناخذ مثلا هذا المثال، عندي 4 enfants veulent jouer un jeu de 2 contre 2. دونك باش الدراري باش يلعبوا واحد الجو ديال 2 contre 2 خصهم يصايبوا واحد دو جروب، كل جروب فيه جوج. دونك كومبيان دو جروب دو 2 بوتون كونستروي، يعني شحال من جروب نقدروا نصايبوا، شحال لي بوسيبيليتي اللي كاينين عندنا. مثلا خدينا هذا enfant A enfant B enfant C enfant B. مثلا نقدروا نصايبوا واحد الجروب ديال لونفون A مع B، يعني جروب مثلا A مع B. ونقدروا نصايبوا كذلك واحد الجروب ديال A C، ونقدروا نصايبوا واحد الجروب مع A مع D، واحد الجروب B C يكون فيه B و C، واحد الجروب فيه B و D، واحد الجروب فيه C و D. يعني في التوتال عندنا 6 ديال لي جروب. مزيان. ولكن هنا ملي كنبغي نصايبوا مثلا الجروب واش مهم ان الترتيب ولا لا؟ مثلا خدينا واحد الجروب فيه A و B، واش مهم بان A خصو يكون الاول ولا B هو الثاني؟ لا. علاش؟ حيت حنا مثلا ملي كنكون مثلا عندنا واحد كلاس فيها مثلا 20 اليف، مطلوب منه مثلا يصايبوا واحد الاكسبوزي ديال واحد الجروب، كل جروب يصايبوا اكسبوزي. داك الجروب خصو يكون فيه مثلا 4 ديال فلان. شنو غنديروا؟ غنشدو مثلا كل 4 غنديروهم في جروب، كل 4 جروب يصايبوا لنا اكسبوزي. عطيني واحد 4 فين غنشدو غنديرهم في جروب يصايبوا لنا اكسبوزي اخر، وهكذا. ديك الساعه واش مهم ان ديك الربعه، واش مهم شكون هو فلان ولا فلان، واش فلان هو الاولاني ولا فلان هو الثاني ولا فلان الثالث؟ لا. المهم ان ديك الجروب فيه 4 ديال لي زيليمون اللي هو فلان وفلان وفلان، ولكن الترتيب ديال ديك لي زيليمون ما غير مهم. علاش؟ حنا اللي مهم عندنا هو انه الجروب كامل هو اللي غيدير ديك الاكسبوزي، والهدف ديالنا هو ان الجروب كامل. هذا الجروب هذا كيتسمى كومبينيزون، يعني التأليفة. يعني هذا الجروب مثلا نرجعوا لهذا المثال ديالنا هنا، هذا الجروب هذا A B عندنا كومبينيزون ديال 2 بيرسون ديال 2 زونفون، يعني ان هذا اونفون A مع هذا اونفون B. في نفس الوقت هذا لونفون B مع هذا لونفون A، يعني واخا نبدلو الترتيب كيبقى نفس الجروب، ما كيتبدلش الجروب فيه A و B، سواء قلنا ب A هي الاولى ولا هي B ولا B هو الاول، بحال ان الجروب ديال A و B ولا الجروب ديال B و A راه كنقصدوا به نفس الجروب. دو زيليمون كنقول ان هذا الجروب هذا هو كومبينيزون ديال 2 بيرسون. هنا ما عندناش ارونجمون. الفرق بينها وبين كومبينيزون، ارونجمون كل واحد كيجيب بوحدو، تكون عندك الساعه بالتتابع. مثلا هذا هو الاولاني، تابعوا هذا وهكذا. بحال مثلا ملي شفنا في السباق ان المرتبه الاولى غياخذها واحد، المرتبه الثانيه غياخذها الثاني مثلا، وهكذا. باغ كونطخ الجروب ماشي مهم ان هادو جوج كاملين، هاد A و B كاملين كيمثلوا لنا جروب واحد اللي هو الجروب اللي فيه جوج عناصر A و B. عاوتاني الجروب هذا الثاني اللي فيه جوج زيليمون اللي هما A و C، حتى هي كتسمى كومبينيزون ديال 2 بيرسون. كما قلنا بان الترتيب غير مهم في الكومبينيزون. بحال مثلا هاد A B C D ملي هما قسموهم مثلا على وتنبقى ناخذ مثلا هاد المثال الاولاني هاد المثال الثاني، لا ناخذ مثلا A مع B اجو لهنا، C و D سير لهنا. الشيء مثلا الاستاذ بغى يقسم مثلا الدراري عنده قسم في مثلا 20 واحد، بغى يدير كل 4 بوحدهم. اش كيدير؟ هاد 4 جروب، هاد 4 جروب، هاد 4 جروب، هاد 4 جروب. صافي، يعني انه ما كيخليش شكون هما، والترتيب ديال ديك العناصر غير مهم. هاد 4 كاملين غيصايبوا لنا جروب، هاد 4 جروب وهاد 4 جروب. يعني ان في الكومبينيزون ما عندناش ترتيب مهم، يعني ترتيب غير مهم. يعني انه واخا نبدل الترتيب كيبقى لنا نفس الجروب، يعني ما كيتبدلش المعنى، يعني ان الجروب ديال فلان وفلان كيبقى هو. ثاني حاجه انهم كناخذوهم في دقه واحده، ماشي بحال في لي ارونجمون كناخذو بواحد مثلا ندخل الكود، كندخل الخانه الاولى الاولى، كناخذ ندوز الخانه الثانيه، وهكذا. ديك ارونجمون الترتيب. ولكن كومبينيزون لا. بغينا مثلا جروب ديال من هاد الربعه بغينا ناخذو جوج، غنشدو جوج غناخذوهم ديريكتومون. هاد جوج غنقولوا غيصايبوا لنا جروب، هاد جوج نتوما جروب الثاني، بلا ما نبقى نفرقوا لا هاجي نتا الجروب ولا يعني اننا كنصايبوا لنا كومبينيزون. في الحاله عندي 6 ديال لي كومبينيزون، عندي 6 propriété, soit n qui fait deux entiers naturels. Le nombre de combinaisons AP éléments choisis par n هو CNP. بحال مثلا في هاد اللوكا ديالنا ديال ليكزومبل اللي خدينا، عرفنا بان n هي 6، ولكن كون كان عندي مثلا 100 اونفون، كي غادي نخرج هاد لي كومبينيزون ديال غيكون عندي بزاف ديك الساعه، ما يمكنش نحسبهم كاملين.
دونك شي طريقه هي كنستعملوا هاد السي هادي اللي هي كومبينيزون ديال ان بي. مثلا عندي مثلا 100 تلميذ، غتكون ان هي 100 و بي هي شحال باغينا ديك الجروب يكونوا فيه، واش يكونوا فيه 4 ولا 5 ولا 6، لان بي هي الصغيره وان هي الكبيره. في هاد الحاله باش كنحسبوها كنستعملوا هاد العلاقه هذه هي ا ان بي على بي فاكتوريال. هاد ا ان بي راه هي ارونجمون اللي شفنا قبيله، دونك هي ان فاكتوريال على بي فاكتوريال فوا ان موان بي فاكتوريال. ناخذ اكزومبل، مثلا بغينا نحسبوا هاد كومبينيزون ديال 10 ديال 3 باغمي 10، كومبينيزون 3 باغمي 10 غنديرو هي ارونجمون 3 باغمي 10 سو 3 فاكتوريال. هاد ارونجمون هادي شنو الطريقه كيفاش كنحسبوها؟ كدير هي 10 وكتبقى غادي نازل 3، خلينا 3 غندير هنا 3 يعني 10 9 8، وكان عندي 4 سيكون هنا 4 ديال الاعداد يعني 10 9 8 7، ولكن عندي غير 3 غنحبس 3 10 9 8 يعني 8 د الاعداد تيكونوا 3 فاكتوري، كيبقى 3 وكيبقى نازل كنوصل لواحد 3 في 2 في 1. 10 في 9 في 8 هي 720 و 3 في 2 في 1 هي 6 كتعطيني 120. بطبيعة الحال كاينه طريقه اسهل اللي غدير انت اللي هي كالكولاتريس. كيفاش كدير؟ كتكليكي على البوطون ديال 10 يعني شوف الاعداد الكبير هو الاولاني 10، من بعد كدير شيفت وكتمشي كدير عاوتاني من بعد شيفت كدير ديفيزيون، كدير هذا البوطون ديال ديفيزيون ومن بعد كدير العدد اللي هو الصغير اللي هو 3 في هذه الحاله هذه اللي هو 3، كتلقى وكتكليك على ايكال وكتلقى ريزيلتا. دابا غنشوفوا لي تيب دو تيراج. لي تيب دو تيراج عندنا 3 تيب، اما كنجمع اما كنتيريو مثلا سكسيسيفمون افيك ريميز ولا سكسيسيف سون ريميز ولا سيميلطانيمون. يعني مثلا عندي واحد الصندوق وبغيت نتيري منه واحد الكواري، مثلا عندي واحد الصندوق فيه مثلا 10 ديال الكواري، بغينا نتيريو مثلا هذا الصندوق بغينا نتيريو 3 ديال الكواري. كيفاش نقدر نتيري؟ اما غادي نتيري مثلا بهاد 3 كواري، اما غنتيري وحده ورا وحده، اما غنهز ديك 3 كاملين، اما مثلا غنهز كره ونعرف ونحطها عاوتاني ونتيري الكره الثانيه عاوتاني نرد الصندوق ونتيري عاوتاني الكره الثالثه. هنا ملي كيكون سكسيسيف افيك غوميز يعني وحده بوحده وكنعاود، يعني افيك غوميز يعني التكرار. سكسيسيف افيك غوميز سافيدير ان كنهز كره بكره، وبطبيعة الحال الكرة هذيك كنردوها للصندوق وكنعاود عاوتاني نهزو الكرة الثانية. في هاد الحالة كيكون عندي الترتيب مهم والريبيتيسيون كيكون بوسيبل. علاش؟ حيت حنا شدينا الكرة ورديناها للصندوق، يعني ملي تقدر تعاود هي نفسها. حنا سكسيسيف افيك غوميز فاش كتفكرنا هادي، يعني كنهز بكرة بحال متسابق كيدخل بواحد، يعني الترتيب مهم وكنديرو واحد. غير هنا عندنا افيك غوميز كما درنا في هذيك ديال الكود، يعني كتدخل مثلا الكود عندو فيه 4 ارقام، كتدخل الرقم الاولاني والرقم الثاني والرقم الثالث والرقم الرابع، وقدر ارقام يتعاودوا. هنا شنو درنا ان على بويسونس بي، يعني ملي كتكون عندي سكسيسيف افيك غوميز كندير ان على بويسونس بي. ملي كتكون عندي سكسيسيف سون غوميز هذه هي ديال المتسابقين اللي درنا. في هذه الحاله الترتيب كيكون مهم، ولكن ريبيتيسيون ما كتكونش امبوسيبل، يعني ان المتسابق دخل هو الاولاني ما غيدخلش هو الثاني. نفس الشيء الكره الى حيدناها ورديناها الصندوق، واش يمكن عاوتاني نهزها هي نفسها صافي، هي ما كاينش الصندوق ما كاينش تنفذ، يعني الريبيتيسيون امبوسيبل. هنا عندي ارونجمون سون غوميز، عندي ارونجمون سون غوميز كندير ا ان بي، ارونجمون سون غوميز كندير ا ان بي. سيميلطانيمون سافيدير ديك 3 كواري كنهزهم في دقه واحده، دقه واحده. ديك ريبيتيسيون امبوسيبل حيت حنا بغينا 3 الكواري هزيناهم دقه واحده. ملي كنقولوا دقه واحده بحال عندنا جروب كنفرقوا في 3 وحده، يعني عندنا كومبينيزون كندير سي ان بي. باش نزيدو نفهمو ندير هاد لابليكاسيون. عندي واحد الصندوق كونتيان دي بول نيميروتي يعني فيهم النوامر، اون تير 3 بول دو لير. عندي مثلا هذا هو الصندوق، عندي فيه واحد لي بول، هاد لي بول فيهم الارقام من 1 حتى ل 10، عندي 10 ديال لي بول، عندي واحد حتى ل 10. شنو بغينا نهزو 3 ديال لي بول من هاد الصندوق، يعني بغينا نهزو 3 ديال الكرات من هاد الصندوق. ولكن هنا السؤال اللي مطروح هو ما قالوش لينا كيفاش غنهزو، يعني ما دو كاين فاصون، يعني حنا غنتيريو هاد لي بول، ولكن شنو الطريقه اللي غادي نتبعو؟ واش غادي نهزوهم 3 دقه واحده، واش غنبقى نهز بوحده ونعاود نرد عاد نهز الثانيه، ولا نهز وحده ونحطها ما نرداش عاد نهز الثانيه، وهكذا. يعني هنا عندي 3 ديال الامكانيات غنديرهم تقريبا كاملين. اون تيغ سيميلطانيمون 3 بول دو لير. كاين لي لو نومبر دو كا بوسيبل، يعني شحال من كا بوسيبل، يعني شحال من كا نقدر نهز.
هادو الكواري كاملين. هنا كنهز سيمultanéمون. سيمultanéمون سافي دير دقة واحدة في آن واحد، يعني في نفس او ميم طون، يعني غنهز 3 كواري في نفس الوقت. فاش نهز 3 كواري عندي بزاف الاحتمالات، اما غنهز مثلا اللي عندها رقم واحد مع رقم جوج مع رقم ثلاثة، اما نقدر ناخذ مثلا اللي عندها رقم 9 مع رقم 8 مع رقم 7، اما غنهز رقم 6 مع واحد مع جوج، اما غنهز 10 9 5، اما غنهز 10 جوج واحد، يعني عندي بزاف. ولكن هاد بزاف نحسبهم شكون هما شحال. حنا عرفنا سيمultanéمون كندير سي، يعني باش نحسب الان كيف. عاوتاني هنا الحالة الثانية إلا هزينا اون تيغ سكسيسيفمون اي سون غوميز، يعني كنهز هاد الكرة مثلا 6 كنحطها وما كنردش للصندوق، عاد كنهز الكرة الثانية مثلا هي 8 عاد كنحطها حتى هي ما كنردهاش للصندوق، كنحطها بلاصة وحدة، عاد كنهز الكرة الثالثة مثلا هي واحد. هنا كندير سكسيسيفمون، سكسيسيفمون يعني بوحدة بوحدة، يعني عندي ارونجمون، يعني عندي الترتيب، عندي ارونجمون ترتيبة. اي سون غوميز يعني ما كنردش. هنا ملي كتكون عندي ارونجمون سون غوميز كنخدمو ب ا، يعني ارونجمون. الحالة الثالثة هي كنهزو سكسيسيفمون افيك غوميز. سكسيسيفمون افيك غوميز بحال لوكا ديال الكود ديال التليفون، كندخلو بواحد بواحد، ولكن ممكن يتعاود لينا داك الرقم. هنا كيفاش هنا، يعني كنهز مثلا الكرة 6، كنشوف النمرة ديالها هي 6 وكنعاود نردها للصندوق وكنهز الكرة الثانية. تقدر عاوتاني الكرة الثانية نهز هي نفس اللي هزت في الأول، يعني هنا تقدر تكون عندي التكرار، يعني عندي ريبيتيسيون، هذه كتسمى سكسيسيفمون افيك غوميز. دابا نخدمو كل حالة بوحدها. نرجعو للحالة الأولى اللي هي سيمultanéمون. سيمultanéمون يعني بدقة واحدة أو ميم طون، يعني كومبينيزون، كنهزو في نفس الوقت، يعني بحال جروب. ما عندناش مهم الترتيب شكون هو، واش هو واحد ولا جوج ولا ما عندناش هنا الترتيب مهم. علاش؟ حيت هزينا في دقة واحدة. في هاد الحالة لو نومبر هو سي 3 من 10، يعني لي كومبينيزون ديال 3 باغمي 10 اللي هي 120 كالكيلاتريس. يعني هنا ملي كيكون سيمultanéمون غادي نخدمو باش سي 10 هو لو نومبر توتال ديال لي بول، و3 هو لو نومبر دي بول تيغي، يعني شحال الكرة هزينا 3، يعني 3 من 10 سي 3 من 10 اللي هي 120. هنا سكسيسيفمون سون غومي شنو غندير؟ غنخدمو ارونجمون، يعني شنو غادي ندير؟ 3 من 10 3 من 10 اللي هي 720. الحالة الأخيرة هي عندنا سكسيسيفمون افيك غوميز. هنا شنو غنديرو؟ 10 على بيسونس 3، يعني ان على بيسونس بي، ان هو لو نومبر توتال ديال لي بول اللي كينصندو، و بي هو لو نومبر دي بول تيغي، يعني 10 على بيسونس 3 اللي هي 1000. هنا شفنا لي ديفيرون تيب دو تيراج. غنشوفو دابا واحد اكزرسيس. عندنا واحد الصندوق ان ايرون كونتيان 10 بول، 4 بول روج et 6 بول فيغ. on tire simultanément 3 بول. لا كيسيون الاولى ديتيرميني لو نومبر دو تيراج بوسيبل. حنا شنو عندنا هنا؟ رسموا الصندوق، عندنا الصندوق شنو فيه 4 بول روج، ها هو لي 4 بول روج، وعندنا 6 ديال لي بول فيغ. اش كندير؟ كنهزو 3 ديال الكواري في نفس الوقت. ملي كتهز 3 كواري في نفس الوقت عندك بزاف الاحتمالات، عندك بزاف ديال لي بوسيبيليتي، يعني تقدر تهز هاد الكره هادي وهادي، يعني تقدر تهز مثلا جوج خضرين وواحده حمراء، تقدر جوج حمرين وواحده خضراء، تقدر مثلا، يعني عندك بزاف ديال الاحتمالات. حنا بغينا نحسبوا الامكانيات كاملين، شنو هما لي كا كاملين اللي يقدروا، يعني شنو هما لو نومبر دو تيراج بوسيبل، يعني كاع ديك لي تيراج بوسيبل اللي بحال لو نومبر ديالهم. بطبيعة الحال هنا خصك تركز عليها شكون هي لو تيب دو تيراج. كيفاش كنتيري؟ هنا كنتيري سيمultanéمون. سيمultanéمون سافي دير كومبينيزون، يعني ما مهمش عندي هاد لوردغ ديال هاد لي بول، يعني نهز داخل ديال الصندوق كنهز 3 في دقة واحدة. يعني هنا غادي نخدمو بان ديال لو نومبر دو تيراج بوسيبل. شنو غنديرو كومبينيزون ديال 3 من 10 اللي هي 120. 3 هو لو نومبر ديال لي بول تيري، و10 هما لي نومبر ديال الكرات اللي كاينين في الصندوق، يعني هي 120. ندوزو حالة السؤال الثاني. ديتيرميني لو نومبر دو تيراج بيرميتون دوبتونيغ. عندنا الحالة الأولى بغينا 3 ديال لي بول روج، يعني شنو هما لي كا لو نومبر ديال البوسيبيليتي ملي غيكونوا عندي 3 ديال لي بول روج فقط، يعني غندخل ديال الصندوق ملي نهز غير 3 ديال لي بول روج. نجاوبوا على هذه حتى هي 3 ديال لي بول روج، يعني ان الكواري 3 بهم روج. يعني هنا شكون اللي غادي نركز عليه؟ غنركز غير على اللون اللي الروج، حيت انا الخضر ما بغيتوش، انا بغيت غير الكواري الحمرين، يعني نهز ندخل يديا غنهز غير الكواري الحمرين. يعني هنا غادي شنو غادي ندير؟ يعني غندير سي 3 من 4. علاش؟ حيت غنركز غير على من الكواري غنهز 3 ديال الحمرين مناش
من 4 ديال الحمرين، يعني سي 3 من 4، حيت عندي 4 ديال الكواري حمرين غنهز منهم 3، دونك سي 3 من 4 هي 4. يعني لي كا اللي نقدر نهز فيهم 3 ديال لي بول غوج هو 4. ثاني حاجه بغينا دو بول غوج و بول فير، يعني تكون عندي واحد جوج ديال لي بول غوج، جوج غوج مثلا، جوج غوج وحده تكون فير. مزيان، عندنا دو بول غوج وحده و اون بول فيرت. مزيان، هنا خصنا نشوفوا واحد ليزون اللي عندنا بين هاد، عندنا دو بول غوج وعندنا هاد ليزون هو اي. هاد اي كيفاش غادي نتعامل معاها؟ يقدر يكون عندي اي ويكون عندي تابع اي، البروبابيليتي كنحولها هي فوا، يعني ملي كندير كالكول هاد اي كنرجعها هي فوا، ولا كانت عندي او كنردها هي بلس. نرجعو دابا لهنا، بغينا دو بول غوج، يعني جوج غوج، جوج غوج من ناش، جوج غوج من 4، يعني غندير سي جوج من 4، سي جوج من 4. وحده خضراء، وحده خضراء من ناش، من الخضرين، وحده من الخضرين. شحال خضراء عندي؟ عندي 6، يعني غندير سي واحد من 6. سي جوج من 4 نحسبوها كالكيلاتريس، غتعطيني هي 6، و سي واحد من 6 هي 6، يعني 6 في 6 هي 36. مزيان، دابا غنخدموا نفس التمرين، يعني نفس لي دوني. شنو اللي غادي نبدلو؟ غادي نبدلو غير لو تيب دو تيراج، يعني غنديرو سكسيسيفمون اي سون غوميز. هنا نتابع مزيان، حيت هنا دابا عندي سكسيسيفمون سون غوميز. نتابع مزيان، نفس العدد ديال الكواري، عندي 4 4 بول روج اي 6 بول فات بطبيعه الحال. السؤال الاول ديتيرميني لو نومبر دو تيراج بوسيبل. دابا هنا نتابع، انا كنهز كره ولكن ما كنرداش، ولكن كنهز بوحده بوحده، يعني غنهز الاولى، عاوتاني ملي غنهز الاولى، ثانيه ملي غنهز مثلا هزينا كره المره الثانيه ملي غنبغي نهز، شحال غيبقى في الصندوق؟ وحده حيدناها، شحال غيبقى في الصندوق باش نهز الثانيه؟ غيبقى عندنا غير 9. المره الثالثه ملي غنبغي نهز راه غادي يبقاو غير 8، يعني ماشي بحال قبيله اللي كان سميتاني كنهز ديما كنهز كيبقى هو نفسه. دابا هنا سكسيسيفمون سون غوميز، يعني عندي ارونجمون، علاش غنهز الاولى غنتبعها بالثانيه نتبع الثالثه، يعني عندي الترتيب، يعني ها الاولى ها الثانيه ها الثالثه. نجاوب على السؤال الاول. نتابع هنا السؤال الاول، عندنا لو نومبر دو تيراج بوسيبل، ولكن في هذه الحاله ديال الكره ديال سكسيسيف، يعني كره بكره وحده بوحده. في هذه الحاله كره بكره، يعني شنو غنبدلو سي بلاص كومبينيزون غنخدمو ارونجمون، يعني ارونجمون ديال 3 باغمي 10 كتعطيني هي 720. 3 ديال الكواري غنديريهم مناش من 10 هي 720. السؤال الثاني بغينا 3 بول روج. 3 بول روج صافي دير ان نتابع هنا، يعني ان التيري الاولى روج، التيري الثانيه حتى نلقاها روج، والتيري الثالثه نلقاها حتى هي روج. نفس الشيء هنايا، يعني غادي نركزوا غير على لي بول روج، يعني غندير ا 3 من نومبر توتال ديال لي بول روج اللي هو 4، يعني غندير ا 3 من 4 اللي هي 24. مزيان، يعني ان لي بوسيبيليتي لو نومبر دو بوسيبيليتي باش نلقى 3 بول روج هو 24. مزيان، دابا بغينا دو بول روج و بول وحده تكون عندنا فيغ، يعني اما بول مثلا نهز الاول اللي نلقاها روج، الثانيه نلقاها روج، والثالثه نلقاها مثلا فيغ. ولكن انتبه لهنا مزيان، حنا هنا راه كنهز بكره، حنا قلنا مثلا ان الاولى روج والثانيه روج والثالثه فيغ، ولكن حنا دابا ما كنهزوش دقه وحده. كون كان دقه وحده ما عنديش مهم الترتيب، ولكن هنا كاين ترتيب مهم. علاش؟ حيت كنهز بوحده بوحده، يعني مثلا نقدر المره الاولى نهز خضراء، ماشي بحال حنا كتبنا هنايا حمراء، يعني نقدر المره الاولى نهز خضراء ونتبعها بحمراء، عاد نهز عاوتاني حمراء في هذه الحاله. يعني مثلا نقدر نهز حمراء ونتبعها بخضراء ونتبعها بحمراء، ماشي بالضروره اني ناخذ جوج الوالا حمرين والثالثه عاد خضراء، لا، نقدر ناخذ مثلا حمراء والثالثه خضراء والثانيه خضراء والثالثه حمراء، نقدر ناخذ مثلا حمراء والثالثه خضراء، ونقدر ناخذ ثلاثه حمراء، يعني ان هنا نقدر ندير مثلا ترتيب، يعني انها 3 كواري نقدر ندير الترتيب ديالهم. يعني مثلا هنا شحال نقدر نرتبهم 3 ديال 3 فاصون، نقدر مثلا نبدلهم بهذا الترتيب هذا ولا بهذا الترتيب ولا بهذا الترتيب. علاش؟ حيت انا عندي ترتيب مهم، ملي يكون عندي ترتيب مهم خصنا نرد البال. هنا كنحسبوا واحد الكوفيسيون ديال كوفيسيون دوغل، بحال في هذه الحاله كوفيسيون دوغل شحال عندي 3، يعني عندي جوج حمرين وواحده خضراء، نقدر نرتبهم بثلاثه ديال ثلاث طرق، يعني 3 فاصون نقدر نرتبهم.
ولكن مثلا الا كانت عندي مثلا هنايا 7 ديال لي بول، وعندي مثلا 2 ديال الالوان ولا 3 ديال الالوان 4 ديال الالوان ولا مثلا 10 ديال لي بول، كي غنبقى نرتبهم صعيب عليا باش نحط لي كا كاملين. ديك الساعه كاين واحد الطريقه اللي هي كوفيسيون دو. فاش كندير ان فاكتوريال. هاد ان هو لو نومبر ديال لي بول اللي عندنا اللي خصنا نتيريو. يعني مثلا هنا شحال عندنا من بول؟ عندنا 3. وهاد ان 1 فاكتوريال فوا ان 2 فاكتوريال فوا حتى ان بي فاكتوريال. هاد ان 1 هو لو نومبر ديال لي بول اللي عندهم لي ميم كولور. مثلا ان 1 هو النومبر ديال البول روج. هاد ان 2 مثلا عندهم نفس الكولور مثلا اللي هو فيغ. ان 3 مثلا عندهم نفس الكولور اللي هو بلونش، اكسيتيرا. نرجعو دابا كيفاش غادي نحسبو مثلا ديالنا حنا. دابا عندنا شحال من كره هنا كنتيريو؟ 3. يعني غندير 3 فاكتوريال. شحال من كره عندنا هنا حمراء؟ 2. غندير 2 فاكتوريال. علاش؟ حيت هو النومبر ديال عندنا شحال عندنا هنا؟ 2 لوان. عندنا 2 لوان، عندنا احمر وخضر. شحال من كره حمراء؟ 2. وشحال من كره خضراء؟ 1. كون كان مثلا هنا عندي مثلا 2 حمرين و3 خضرين، اش غادي ندير؟ دابا كيكون عندي التوتال هو 5. غندير هنا 5 فاكتوريال. 2 حمرين غندير 2 فاكتوريال، و3 خضرين غندير 3 فاكتوريال ونحسبهم. كون كان مثلا عندي 2 حمرين و2 خضرين و2 زرقين، غندير تاع النومبر 2 هو 6 فاكتوريال، وغندير هنا 2 فاكتوريال، 2 خضرين عاوتاني 2 فاكتوريال، و2 زرقين مثلا 2 فاكتوريال. رجعوا المثال ديالنا حنا هنا. شنو عندي 3 ديال لي بول، يعني غندير 3 فاكتوريال، وعندي غير 2 لوان. 2 حمرين غندير 2 فاكتوريال، وخضر وحده غندير 1 فاكتوريال. الا حسبنا هذا الشيء هذا غادي نلقاوه هو 3. دونك في هذه الحاله هذا غندير 3 اللي هو كوفيسيون دورد، كنكتبو هو الاولاني 3. عاد كنرجع لهنا. شنو عندي هنا؟ 2 حمرين، يعني كنلقاو 2 حمرين سواء حاله هذه ولا حاله الثانيه ولا الثالثه، كنلقى دائما 2 حمرين. يعني 2 حمرين 2 من 4، يعني 2 من 4 فوا وحده خضراء، يعني وحده من 6. يعني 3 2 من 4 هي 12، و 1 من 6 هي 6، يعني غتعطيني 206